السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وبخير عليكم. اليوم جيتكم بعد غياب طويل نشارك معكم لو غاتو كو جي بريباري بمناسبة عيد المرأة. دونك à cette occasion نتمنى لكم كامل une bonne fête. فوالا دونك نشكركم تاني على تفاعلكم وعلى تعليقاتكم. يلا نشوفوا كيفاش درت هاد لو غاتو. نبداو بلا جينواز او شوكولا. راح نستعملو مول تاع 15 سنتيمتر دو ديامتر، ندهنوه بالزيت ونغطوه بالبابي كويسون. المول القطر تاعو 15 سنتيمتر نديرو فيه 5 بياض بيض، نحطو لهم قرصه ملح ونبداو نخدمو بالباتور غير يبدا يدير رغاوي. نبداو نضيفوا له السكر. هنا عندي 150 غرام سكر، نزيدوه غير بالعقل. فوالا هنا ما حبيتش نحي لي زيتاب دونك خليت لكم باش تشوفوا كلش. كاين بزاف اللي ما تنجح لهمش لا جينواز وما تجيهمش عاليه. هاد لا غوسيت الي اكسيلونت دونك تبعوا جوست لي زيتاب. فوالا هنا نكملو كامل كميه السكر المتبقيه حتى نتحصل على مورينغ شاده روحها ودير لنا لو باك دوازو. هنا نضيفو صفر 5 صفار اللي كان بقاولنا دونك وحده ابخي لوطخ، ولا فيتاس تاع الباتور تكون ناقصه دونك تكون في الواحد هكاك. من بعد كي نخلطو كلش نزيدو لاغوم نوازيت دونك هذا اختياري، ان توكا ديروا لاغوم اللي حبيتو. من بعد نجوزو المكونات الجافة. هنا عندي 150 غرام فرينة بلس 2 كويار سوب دو كاكاو مارون، نغربلوهم فوق الخليط تاعنا وندخلوه غير بالعقل. هنا ما استعملت لا سباتول راني نخلط برجلي نتاع الباتور، ونتيجه جاتني 1000 فوا خير ملي كي كنت نخدم بلا سباتول. فوالا دونك نكملو حتى تتجانس جميع المكونات ونفرغوا لاباري تاعنا في المول. ندخلوه يطيب في فرن نكونوا شعلناه 5 مينوت مقبل على 180 درجه، ونحطوه يطيب هكاك بخي واحد 1 اور كومبليت. هنا كي يجوزو 45 دقيقه نقدروا نحلو الفور بوغ فيريفي لا كويسون. دونك ندخلو ان بيك بروشيت ومن بعد نشوفو الى طاب ولا لا. كي يخرج لنا ناشف صافي بلي لو غاتو تاعنا راهو طاب. سي بون لو غاتو اي ديجا كوي دونك نخليو لا بورت تاع لو فور مي اوفيرت ونخلوه 5 مينوت ا بوبري. من بعد نخرجوه. هاوليك لو غاتو تاعنا طايب. نخلوه يبرد من بعد نديموليوه. اي فوالا شوفوا كيفاش جا طالع. دونك راني جبت المسطره باش نحسب، راهو الحق حتى 13 سنتيمتر. دركا نغطوه افيك ان فيلم اليمونتير ونحطوه في الفريجيدير. نروحو نوجدو لا كريم دو فوراج. هنا عندي 250 مليلتر حليب، عندي 130 غرام سكر دونك ندير شويه مع الحليب والباقي نخليوه ابري نسحقوه. نحطو لا فاني و دونك اون فا ميتر تو على النار. فوالا من جهه اخرى نديرو صفار بيضه زدت عليها السكر المتبقي. من بعد نخلطوه. هنا زدت عليهم 40 غرام تاع المايزينا، نحركوها تري تري بيان
نزيدو عليها الحليب هذاك اللي كنا حطيناه فوق النار سخون، نخلطوه بيان، نرجعو كلش فوق النار. كي توجد لنا الكريمه دونك فوالا نحوها على النار، نغطوها بالفيلم اليمونتير ونخليوها تبرد. دوكا نروحو نطلعو لا كريم شانتيي. دونك عندنا 250 غرام تاع لا كريم ليكيد، نزيدو لها 125 غرام تاع ماسكاربون، دونك جبن الماسكاربون. نقدروا نستغناو عليه ان توكا، ونطلعوهم كيف كيف. نضربوا الكريمه الاولى، من بعد نزيدو عليها كريمه الماسكاربون، ونخلطوهم كامل كيف كيف. من بعد زدت عليهم هنا اغوم نوازيت، وتاني درت لهم 3 كويير ولا 2 كويير سوب تاع لو براليني. نخلطو كلش بيان. هنا زدت عليهم شويه لوز مرحي، نحطوهم دون اون بوش ونخلوها في الفريجيدير. نروحو نوجدو لا غاناش اللي غطينا بها لو غاتو تاعنا. دونك عندنا 200 مليلتر دو كريم ليكيد، نخلوهم فوق النار يسخنوا. هنا استعملت شوكولاته دونك بالحليب. دونك نحط الكريمه سخونه عليها، نخليها ان مومون، ومن بعد نبداو نخلطوا فيها بلوتو حتى تذوب لنا كامل الشوكولا. ندوزو للمونتاج. دونك نحيو الطبقه المعوجه تاع الكاطو تاعنا ونبداو نقطعو فيه قطع كيما راكم تشوفوا. نسيو كيفاش نجيبوهم كامل متساويين. نحطو الطبقه الاولى من الجينواز. دونك جو لامبيب افيك ان سيرو اللي درت فيه كاس تاع سكر، 2 كيسان ماء و نيسكافيه. ابري ندير ان سيركل بلا غاناش ونعمر الوسط بالكريمه. دونك هنا زدت فوقها توفيا كراميل ودرت فوقها شويه جوز محمص. نكملوا على هذه الطريقه حتى يخلصوا لي ديسك دو جينواز. دونك نخلوه يبرد في الثلاجه. بون خليته توت اون نوي، خلوه au moins 4 heures ولا 6 heures à peu près. بعد ما الجاتو تاعنا يكون برد وشد روحو، نديموليوه. من بعد نجيبو بابي كويسون نحطو عليه اون بون كونتيتي تاع لا غاناش، ونحطو الجاتو تاعنا بالمقلوب. سافو دير الجهه اللي تجي الفوق تكون مسقمه نرجعوها من التحت. فوالا نبداو نعمرو في لي كوتي جينيروزمون افيك لا غاناش، ونليسيو دو طون ا لوتر. ومن بعد نحطو لو غاتو تاعنا في الفريجيدير ونعاودو نديرو نفس العمليه. دونك حتى نوين لو غاتو تاعنا يولي ليس. دونك كاين ثقب هذوك ولا الاماكن اللي يكونوا فارغه نعمروهم بلا غاناش حتى يتسقمنا لو غاتو. دونك كي نتحصلوا على ان غاتو بيان recouvert de ganache، هنا نقلبوه ونحيو لو بابي كويسون. et voilà le résultat.
نجوزو لاباط سكر. انا استعملت لا كولور نوار دونك تجي يابسه كيما راكم تشوفوا. خدمتها بيان بيدي حتى تطرى، من بعد حليتها على شكل ان سيركل شويه كبير على المول تاعي، وحطيتها فوق الكيكه وسطحتها مليح. من بعد نزيد نحل عجينة السكر ونقيس لو طور دو مون غاتو كيما راكم تشوفوا. هنا لو غاتو راني قلبته وحطيت لو طور عليه وبديت نليسي فيه ونسي كيفاش نلصق طبقه تاع الفوق مع الاطراف. هنا نورمالمون نديرو شويه ما ولا لاكول اليمونتير باش يلصقونا. انا ما خدمتهمش بزاف باسكو كنت راح ننقشهم. ولا بات زايده وهنايا انا قلبت لو غاتو وننقش كامل لي كوتي اي فوالا. نروحو نخدمو لا ديكوراسيون. هنا درت ان نو روج، خليلكم تشوفوا الطريقه. فوالا دونك هنا درت زوج قطع متساويه مستطيل الشكل وخدمتهم لي كوتي شغل تكمشوهم. من بعد ديروا ان بتي ريبون هكا باش تغطوا الوسط هذاك فوالا، وتلصقوا en même temps بلا كول اليمونتير ولا بالما tout simplement. من بعد نوجدو دو روبون دونك باش نغطيو بيهم تاني اسفل الكيك هذاك نحو باش ما يبانوش لي زامبيرفيكسيون اللي فيه فوالا. من بعد هنا راني درت ان كور راح نكتب عليه بون فيت. تابعوا الطريقه كيفاش كتبته. من بعد نجوزو للورد. هنايا الورد راني غطيت لاتيج تاعو افيك دو سيلوفان ونحطها دونك تو سامبلومون سور لو غاتو فوالا. وكملت لا ديكوراسيون درت لها ورق الذهب هذاك اي فوالا. هاوليك كيفاش جا كامل لو غاتو ديالي. نروحو نقسمو لو غاتو فوالا. شوف كيفاش جا طري، جا بزاف بزاف بنين مشرب ما شاء الله ماغري كو تعبني شويه. دونك نتمنى انه الفيديو يكون عجبكم. ما تنساوش تدخلوا لي ان لايك et un commentaire afin de m'encourager. sur ce نقولكم تهلاو نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.